الأوضاع في منطقة البحر الأحمر واللي هي من توابع زلزال 7 أكتوبر حاصل فيها تطورات كبيرة، حاصل فيها تطورات سريعة بعد ما استهدفت جماعة أنصار الله الحوثيين في اليمن سفينة للشحن، سفينة بريطانية في منطقة خليج عدن بصواريخ بحرية واتسببت في غرقها. سفينة الشحن البريطانية روبي مار اتضربت لأول مرة بمسيرات تحت المية، وده في تطوير لنوعية السلاح اللي بيستخدمه الحوثيين في ضرباتهم لأهداف تابعة لإسرائيل والدول المتواطئة معها في الحرب الدائرة على غزة، وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على الأراضي اليمنية. الحوثيين وهم بيعلنوا خبر ضرب السفينة البريطانية أكدوا أنه الطقم بتاع السفينة خرج بأمان، وكمان أعلنوا إسقاط طيارة مسيرة أمريكية من طراز MQ-9 فوق مدينة الحديدة. طبعا الأوضاع والتطورات دي في المنطقة عمالة توسع، وكرة النار اللي عمالة إسرائيل بتنفخ فيها بجرايمها في غزة قاعدة بتزيد، والعالم بدأ يدفع ثمنها. واضح انه الحوثيين بدأوا يطوروا من أدواتهم في الحرب، لأنهم خلال الأسبوع ده بدأت ضرباتهم تبقى أقوى ومؤثرة أكتر بعد ما قدروا يستهدفوا كمان في مضيق باب المندب سفينة شحن متسجلة في بريطانيا وبترفع علم دولة تانية، دولة كده صغيرة اسمها بيليز، ودي عبارة عن دولة في صغيرة في أمريكا الوسطى، واتسببت طبعا في تعطيلها. تدخل الحوثي في الحرب على غزة واللي بدأ من شهر نوفمبر اللي فات كان شرارته منع السفن من إنها تصل للمواني الإسرائيلية، لكن مع الحماية اللي فرضتها أمريكا وبريطانيا وضرب أهدافها في اليمن، ويعني حصل توسيع. الحوثيين وسعوا الأهداف الدايرة أكبر، وبقت بتستهدف كمان المصالح الأمريكية والمصالح البريطانية بسبب موقفهم الداعم والسافر لجرائم إسرائيل بكل الوسائل العسكرية والدبلوماسية والمالية. مش بس كده، ده كمان المواقف الداعمة القانونية، واللي كان آخرها موقف أمريكا المخزي قدام محكمة العدل الدولية، وهي بتطالب المحكمة إنها ما تأمرش بانسحاب غير مشروط لقوات جيش الاحتلال من الأراضي الفلسطينية، وهي بتصدر رأيها الاستشاري حوالين شرعية الاحتلال. وده معناه تكتيف المحكمة من إنها تاخد قرار عاجل، وربطه بالرأي الاستشاري اللي ممكن يصدر عن المحكمة بعد شهور. أمريكا بتقول بالموقف ده إنها عايزة تدي إسرائيل فرصة تغير الواقع على الأرض، تخلص حربها من غير أي ضغوط، من غير ما نزعجها. يعني تزعجوها إزاي يعني وهي قاعدة بتحارب وبتقتل وبتبيد وبتجوع؟ إيه يعني؟ ما تزعجوهاش، سيبوها يعني في حالها تخلص براحتها وبعدين نبقى نشوف. وكمان بتطالب المحكمة إنها تراعي أمن إسرائيل وتلتزم بإطار الأمم المتحدة لحل الدولتين. يعني كأن إسرائيل ما شاركتش في المرافعات عشان بعت أمريكا مكانها محامي يترافع عنها. الحقيقة مواقف غريبة ومريبة، لكنها متوقعة من أمريكا وبريطانيا تحديدا، خاصة أن محكمة العدل الدولية النهاردة، المحكمة العليا متأسفة في لندن، رفضت تأييد مطالب جماعات حقوقية بوقف مؤقت لتصدير بريطانيا السلاح وقطع الغيار العسكرية لإسرائيل، رغم أن معايير ترخيص تصدير الأسلحة في بريطانيا بتمنع التصدير في حالة استخدامها في تهديد القانون الدولي والإنساني. وده كان نفس السبب اللي استندت ليه محكمة الاستئناف في لاهاي، اللي ألزمت هولندا بوقف تسليم قطع غيار طيارات F-35 الحربية اللي بتقصف بيها إسرائيل قطاع غزة. لكن احنا نقول ايه على الازدواجية اللي خلت الواحد يكفر بكل قيم الغرب وبكل شعاراته عن حقوق الإنسان وعن الشرعية الدولية وكل الكلام اللي بينهار قصاد رغبات الكيان الصهيوني وكيل المستعمرين في المنطقة؟